انا عارفه انك بقيت تتضايق من صوت التليفون، لان لما بيرن ما بتسمعوش، حتى اللي بيكلمك في التليفون ما بقتش تسمعه كويس. فانا جايبه لك حل سهل وبسيط، وهيرجع لك صوت تليفونك زي الاول واحسن كمان. ما ننساش نصلي على النبي ونشير لغيرنا ونذكر الله، وتعالوا نشوف الشرح. اول حاجه تنزل البرنامج ده، اللي هتلاقي الرابط بتاعه تحت صورتي في البايو، او هتلاقيني سايبه لك في اول كومنت. لو ظهر معاك بالواجهه دي بس اضغط على علامه الاكس دي وشيلها، وبعد كده برضو اضغط بس كده، وهتلاقي الصوت ده معاك شغال، وهتلاقي فيه عدد هنا اهو. اول ما يخلص هتعمل ستوب، بس كده.